مساء الخير يا مستر، لو في البيزنس انجلش عايز ابعت ايميل لحد اقول له اللي انت بتقوله ده مش مهم، او لو عايز اقولها له فيس تو فيس اقولها ازاي؟ والله ممكن تقول له let's circle back to this. Circle back to this. Okay, you know what? يعني بالعربي اللي انت بتقوله ده خلينا نرجع له وقت تاني. وبرضه ممكن تقول لحد let's stick a pin in this. Let's stick a pin in this for now. Let's just put a pin in that. دي حاجتين ممكن تقولها لأي حد عشان تفهمه ان مش وقت. انا بقى سمعت اللي انت قلته وقريته بس مش عايز اعمله، اقول له ايه؟ يعني في رد بسيط جدا اللي هو let's play it by ear for now. Let's play it by ear for now. Let's play this one by ear. بمعنى أصح سمعت اللي انت قلته وفهمت اللي انت قلته بس مش هنعمل. شكرا يا مستر. عفوا. جميل جدا الفيديو ده حبيبي. عارف احلى حاجه فيك ايه؟ ان انت بصيت لي بصيتش للكاميرا. جاهز؟ ان شاء الله جاهز. يلا. بص في وشي ولا وشي مش عاجبك؟ استغفر الله العظيم، دي خلقة ربنا، ولما هي خلقة ربنا مش عاوز تبص لها ليه؟ يلا يا بطل.